الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله سبحان الله. وكل صغير وكبير مستطر. إن المتقين في جنات ونهر. سبحان الله سبحان الله. في مقعد صدق عند مليك مقتدر. إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. في مقعد صدق عند مليك مقتدر. بسم الله الرحمن الرحيم. خلق الإنسان علمه سبحان الله سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. وكل صغير وكبير مستطر. إن المتقين في جنات ونهر. إن المتقين في جنات ونهر
الله. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان سبحان الله. الشمس والقمر بحسبان الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان سبحان الله. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان والسماء رفعها ووضع الميزان بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل
ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث وأما بنعمة ربك فحدث صدق الله